هلا وحبايبي. طبعا بس اقول حكاية واحده، اللي عنده غيره وعنده شرف يطلع يقول انا ضربت هذا الانسان. نزل ايدك بس مع شلون ضاربي. اذا انت عندك غيره، اذا انت زلمة وابن امك وابوك، تطلع تقول انا ضربته. تضربوه وتنهزمون، تبوقون تليفونه وكم فلس بجيبه وتضربوه هيجي. لك اذا انت شريف وعرضك نظيف تطلع تقول اني، وشوف شو اسوي وياك. هو واحد شريف يضربك. وداعت جهالي لا امسحك، امسحك بنص الكراده وين ما تصير وابن من ما تصير، الا دوس راسك بالقندره. احكي احكي انت احكي. هذا عيب شو تضربه. هذا حتى التليفون اخذه. بوقون تليفونه، تاخذون كم فلس طلع بجيبه. سنونك، طلع سنونك. هو مين اللي احنا ننطيه لنا حتى كم أكل فلس وشرب يوميا ما جاي وننطيه. ياكل. ما يقدر يشربه خطير. والقران اكل ما يقدر ياكل. هسه هاي هذا. الله لا يوفقك. حتى ما اقدر. ان شاء الله تتلقاها بعرضك. بس اقول هالحكايه، ضربته ومديت ايدك عليه تتلقى.